بناتي الرائعات المتميزات، أولادي الأكثر روعة وتميزا وجمالا، أهلا وسهلا بكم في قناتي. في البداية أقدم أرق أمانينا الحلوة بالنجاح الباهر والمجاميع المرتفعة، وتعالوا بنا نتعرف على بدائل الثانوي العام. بناتي أولادي، أفضل بديل للثانوي العام هو مدرسة توشيبا العربي، والتي تعد أهم بدائل الثانوية العامة للطلبة اللي مش عاوزين يدخلوا ثانوية عامة وعاوزين مدارس ذات جودة عالية. في الفيديو ده هنتكلم عن ايه يا شباب؟ كل ما تريد معرفته عن مدرسة توشيبا العربي. المجموع بتاخد من كام؟ التنسيق، ايضا هنتكلم على تعيين الطلاب، عن المكافآت، عن سفر المتفوقين. كل ما تحتاج معرفته هنقدمه لك في الفيديو ده ان شاء الله. اول حاجة هنتكلم عن الشروط. بالنسبة المجموع السنة الماضية المدرسة أخذت من مجموع 250 درجة. المجاميع السنة اللي فاتت كانت مرتفعة جدا. السنة اللي قبليها 2019 المدرسة أخذت من مجموع 220. من المنتظر إن السنة دي المجموع إن شاء الله ما يرفعش زي السنة اللي فاتت، ولكن إن شاء الله هينزل. ومفروض طبعا حضراتكم إحنا هنستنى التنسيق، لأن التنسيق لم يظهر بعد. شروط التقديم مين اللي هتنطبق عليها أو عليه شروط التقديم؟ أولا، لا يزيد سن الطالب المتقدم للمدرسة عن 18 سنة ولا يقل عن 14 سنة. تقبل طلاب الشهادة الإعدادية العامة والأزهرية. ثالثا، يقتصر التقديم على طلاب الإدارة التعليمية بقوسنا والإدارة التعليمية ببنها. يعني خد بالك من الشرط المهم جدا، إن المدرسة بتاخد من إدارتين تعليميتين فقط، ما بتاخدش من باقي الجمهورية. رابعا، اجتياز المقابلة الشخصية التي تتم بالمدرسة لاختيار أفضل العناصر. خامسا، اختيار واجتياز اختبار اللغة العربية والإنجليزية والرياضيات. سادسا، التقديم قاصر على البنين فقط، يعني البنات ما بيتقبلوش في المدرسة بتاعت العربي للتكنولوجيا. أن يكون لائق الطالب، أن يكون لائق طبيا. دي الشروط الموجودة في مدرسة توشيبا العربي. نتكلم معاكم عن الأوراق المطلوبة للتقديم. ايه الورق اللي انت هتاخده او هتجهزه عشان تروح تقدم ملفك؟ اولا، ملف تقديم من المكتبات، وكل المكتبات عارفة الملف والاوراق اللي بتقدم. ثانيا، 2 شهادة ميلاد او شهادة واحدة و2 صورة. عدد 6 صور شخصية حديثة. ملء النموذج الذي سيسلم للطالب. المدرسة هتديك نموذج هتملاه. خامسا، شهادة صحية من مستشفى تفيد بأنك لائق طبيا. سادسا، تاخد معاك الرقم التأميني مطبوع واستمارة س1 وس6 من مكتب التأمينات. المدرسة دي بيدرس الطلبة فيها ايه؟ او ايه هي الاقسام بتاعت المدرسة دي؟ المدرسة فيها 3 اقسام مهمة جدا. القسم الاول تركيبات كهربائية، القسم الثاني تبريد وتكييف، القسم الثالث التصنيع الميكانيكي. هذه هي أقسام مدرسة توشيبا العربي للتكنولوجيا التطبيقية، مبادرة
بين وزارة التربية والتعليم ومجموعة شركات العربي. عنوان المدرسة فين؟ المدرسة في مكان اسمه كفر الرمل، قوسنا، محافظة المنوفية. تليفون المدرسة عشان اللي راغب يتواصل مع هذه المدرسة 010 62 166 078. مرة تانية للشباب أو أن يتواصل مع إدارة مدرسة توشيبا العربي 010 62 166 078. بتدينا امتيازات مش موجودة في أي مدرسة تانية. تعالوا بينا نتكلم ونتعرف على هذه الامتيازات. أول حاجة في هذه الامتيازات أنت لما بتقبل في هذه المدرسة بتستلم يونيفورم، يعني زي مدرسة خاص بالعمل وبالمدرسة. بتاخد بوكت ماني أو مكافآت. المكافآت مكافآت يا ولاد سخية، لأن أنت بتشتغل في المدرسة وبتنتج، والمكافأة تتوقف على أداء الطالب. يعني المكافآت مش كل الطلبة بتاخد مبالغ زي بعضيها، لا، في تفاوت حسب يعني استيعاب الولد، حسب أداءه، حسب مهارته في الشغل. ثانيا أو ثالثا بنتعين. المدرسة فيها فرصة للتعيين، في شركات العربي، في مجموعة شركات العربي انت بتتعين. وميزة في مجموعة شركات العربي يعني يكاد يكونوا من افضل الشركات في مصر اللي بيدوا العامل حقه وجهده، يعني بتاخد مرتب كويس جدا لو انت ربنا اكرمك وتعينت في هذه الشركات. لا، الشركات العربي عملت حاجة كويسة وانفردت بيها، ودي ميزة لن تجدها في أي مدرسة أخرى. سفر المتفوقين لليابان واستكمال الدراسة بها متميز. هيبعتوك كمان عشان تواصل وتثقل خبراتك وتزداد مهارة. هيبعتوك إن شاء الله لليابان وعلى حسابهم، وهيدولك كمان مكافآت طوال فترة سفرك لليابان وأثناء التدريب هناك. الميزة الخامسة توفير مواصلات للطلبة. في أتوبيسات بتاخد الطلبة من الأماكن المختلفة عشان توديها المدرسة. في ميزات تانية عندنا ميزات كتيرة. أولا إن الكثافة في الفصول لا تزيد عن 24 طالب، يعني الفصل صغير وبالتالي الأولاد بيكون استيعابهم كبير، لان انت موجود اساسا مع المعلم بتاعك، سواء المعلم اللي هيديلك مواد ثقافيه او اللي هيدربك عملي. فلما يكون العدد عندي صغير بيكون الاستيعاب اكبر، وبتكون الصله بينك وبين المدرب بتبقى صله حميميه، يعني هيبقى فيه ود بينكم. أيضا من مميزات التدريب العملي، حيث يعتمد نظام الدراسة على التدريبات العملية في مصانع وشركات العربي، سواء كنت هتاخد تركيبات هندسية ولا تبريد وتكييف ولا غيره حسب القسم بتاعك، انت هتتدرب داخل الشركات، يعني انت بتشتغل فعلي. في مميزات تاني عندنا الاهتمام بالأنشطة داخل المدرسة الرياضية سواء الأنشطة الفنية، لأن المدرسة فلسفتها تؤمن أن العامل السليم هيحقق إنتاجية أعلى. طيب في مميزات تاني عندنا مميزات تاني. المدرسة عديلك شهادة خبرة لخبرة بسنتين ان انت اشتغلتم في شركات العربي، والشهادة دي يا شباب مهمة جدا، مهمة جدا. اي مكان في الداخل
او في الخارج بتديله شهادة ان انت اشتغلت في شركات العربي، بتبقى فرصتك كبيرة وعظيمة ان انت تتعين وتاخد فرصة، وبيفرح بيك لأنه كل الناس فاهمة إن التدريب في شركات العربي تدريب جاد، وإن اللي يطلع من هذه المؤسسة يعني بيكون خبراته عالية جدا. نتكلم بعد كده عن الهدف من إنشاء المدرسة. هو ليه أنشأوا المدرسة دي؟ أولا عشان نخرج كوادر فنية مصرية مدربة. احنا عاوزين بدل ما نجيب عامل عادي، لا احنا عاوزين عامل مثقف ومدرب تدريب جيد، وعمالة متميزة للاستعانة بها في الوظائف التي تقدمها مجموعة شركات ومصانع العربي من خلال تدريسهم وتعليمهم بطريقة علمية متميزة. المؤهلات الدراسية، احنا لما ناخد ال3 سنوات دراسة هنحصل الطالب على شهادة معتمدة من وزارة التربية والتعليم، ومعتمدة أيضا من شركة العربي. الشهادة دي لو أنت عاوز تتعين بيها في مجموعة العربي فرصتك موجودة. لو أنت عاوز تاخد الشهادة دي وتطلع تبحث عن عمل في الشركات في الخارج فرصتك عظيمة. لو عاوز تتعين في مكان تاني داخل مصر الشركات هترحب بيك. أنا مش عاوز أكتفي بدراسة ال3 سنوات. يعني هل المدرسة دي تسمح لك ان انت حضرتك تواصل زي باقي الدبلومات؟ مواصلة الدراسة بعد الدبلوم والالتحاق بكليات التي تقبل التكنولوجيا التطبيقية. أيضا بتاخد 2 شهادة ب2 خبرة إن اشتغلتم في مصانع العربي، وهذه الشهادة تقدم لتقديمها لأي جهة سواء بالداخل أو بالخارج. أيضا الحصول على شهادة معتمدة للعمل دوليا، يعني داخل الوطن وخارج الوطن هذه الشهادة معتمدة. أولادي بناتي، فرصة عظيمة لكم. هذه الفرصة ظني أنها لن تجدها في أي مكان خارج شركات العربي، لذلك أنصحك بالتقدم والحرص على أن تكون واحد من خريجين هذه المؤسسة المحترمة في الحج العربي وشركاته ومنتجاته رقم نمبر 1 على مستوى الوطن العربي. فإذا كان حضرتك حتتدرب في هذه الشركات فأنت ستكون عامل أيضا نمبر 1. أبنائي بناتي الرائعين المتميزين، أرجو أن يكون استفدتوا من المعلومات اللي قدمتها، وأنا بقدم لك معلومات عن جميع المدارس المتاحة بديل عن الثانوي العام. ما تنسوش يا شبابنا الاشتراك في القناة ودوس لايك، ونحن سعداء بكم. أيام رائعة، روعة شقائق النعمان، لكم مني أجمل المنى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وألقاكم في فيديو آخر، وتحياتي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.